السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلاب الصف الأول الإعدادي، أهلا بكم في الجزء الثاني من lesson 1. اتكلمنا في الجزء الأولاني عن الماتر construction وعرفنا يعني ايه ماتر construction. تعرفنا فيه على الماتر، الديفينيشن بتاع الماتر والماس والفوليوم، وخدنا فيه كمان how can we differentiate between materials، ازاي اقدر افرق بين المواد عن طريق الفيزيكال properties والكيميكال properties. وعرفنا ان الفيزيكال properties they are 7 اللي هم taste, color, smell, density, melting point, boiling point, hardness, electric conduction, heat conduction، وكمان والhardness and hardness. وعرفنا في الchemical properties ان احنا عندنا الchemical activity. وتعرفنا في الجزء الاولاني how can we differentiate between materials according to taste, color, smell، وخدنا كمان density، وخدنا melting point والboiling point والhardness. ده خدناهم في الجزء الاول والجزء الثاني. هسيب لكم اللينكات بتاع الجزئين دول تحت في الديسكربشن، وهتلاقوا معاهم كمان في لينك. اللينك ده فيه شيت سامري في lesson 1 ممكن ننزله ونبدا نذاكر منه. ده ملخص بسيط وجميل جدا هينفعنا ان احنا نقدر نذاكر منه. وهتلاقوا كمان اللينكات هتظهر لكم فوق على يمين او شمال الشاشه. النهارده هنكمل بقيه الدرس. هناخد في الجزء ده اللي هو الالكتريك كوندكشن. طبعا الالكتريك كوندكشن ده حاجه مش جديده علينا، هي عدت علينا في 6 برايمري. وعرفنا ان الماتيريالز classified according to their chemical electric conduction into two parts. هقدر اقسم المواد على حسب الالكتريك كوندكشن اللي هو توصيل الالكتريستي، هقسمهم على حاجتين اتنين، two groups. هقول في عندي good conductor of electricity و bad conductor of electricity. الجود كوندكتور اوف الكتريستي ده اللي كنا بنسميه الكتريك كوندكتور، والباد كوندكتور اوف الكتريستي ده اللي كنا بنسميه الكتريك انسيليتور. يبقى انا عندي الكتريك كوندكتور والكتريك insulator، او بنسميهم good conductor of electricity and bad conductor of electricity. نيجي في definition of good conductor of electricity. يعني ايه good conductor of electricity؟ زي بالظبط ان احنا بنشوف اسلاك الكهرباء عندنا مصنوعه من الكبر. كنا بنعرف السنه اللي فاتت هو مصنوع من الكبر عشان الكبر is good conductor of electricity. يعني ايه good conductor of electricity؟ يعني بيسمح للالكتريستي انها تمر من خلاله. فبنقول ان good conductor of electricity they are materials which allow electricity to pass through them. يبقى دول materials بيسمحوا للالكتريستي انها تعدي من خلالهم. دول good conductor of electricity. الباد conductor of electricity العكس، الجود بيسمحهم، الباد مش بيسمحهم. فاحنا بنقول ان الباد conductor of electricity ان دول they are materials that don't allow electricity to pass through them. تاني يبقى نقول good conductor allow electricity to pass through. الباد conductor of electricity don't allow electricity to pass through. تعالوا نشوف examples عندنا. الاكزامبلز عندنا زي اللي احنا شايفينه ده اللي هم الميتالز. طبعا الميتالز زي مين؟ الكابر والسيلفر والايرن والجولد. كل الميتالز بنقول عليهم good conductor of electricity. فلو جه سألني وقال لي give reason ان الكبر is good conductor of electricity، ليه الكبر is good conductor of electricity؟ هقول له الإجابة بسيطة، لأنه allow because it's allow electricity to pass through. طيب في عندنا حاجة جديدة بقى السنة دي، examples جداد على ال good conductor of electricity. عندنا حاجة اسمها some acid, alkali and salt solution. طبعا احنا عارفين ان في عندنا حاجه اسمها اسيد. الاسيد ده اللي هو حاجه زي عصير الليمون كده. عصير الليمون ده بنسميه اسيد. وفي عندنا حاجه كمان اسمها الكلاين. ده طبعا كل الحاجات دي هناخدها ان شاء الله فيما بعد. ماشي. فاحنا بنقول في اسيد، مش كل الاسيد طبعا، some acid وsome alkali وكمان salt solution. السولت سوليوشن يعني ايه سولت سوليوشن؟ ان احنا بنجيب سولت اللي هو ملح الاكل وندوبه في ميه. لما ندوبه في ميه الريزلت ده الناتج ده بنسميه سولت سوليوشن. سولت سوليوشن ده is good conductor of electricity. فنخلي بالنا عشان لو جالنا في give reason وقال لي space solution is good conductor of electricity، يبقى احنا عارفين ان salt is good conductor of electricity. طب ليه هو good conductor of electricity؟ هنقول because it allow electricity to pass through. نيجي على examples of bad. طبعا examples of bad سهلين، زي الوود، البلاستيك، الاير، الجلاس. كل دول بنقول عليهم bad conductor of electricity. زي ما احنا شايفين في الاكسبيرمنت، احنا عندنا piece of ceramic موصل لنا في electric circuit. فكل ما بنقفل السيركت طبعا اللمبه مش بتنور. ليه اللمبه مش بتنور؟ عشان السيراميك ده is bad conductor of electricity. ليه هي bad conductor of electricity؟ لانها doesn't allow electricity to pass through. عندنا برضو some solution دول bad conductor of electricity. زي ايه؟ عندنا hydrogen chloride solution in بنزين. بنجيب المادة دي اسمها hydrogen chloride. hydrogen chloride ده بندوبه في البنزين. لما بيدوب في البنزين بنسميه hydrogen chloride solution in بنزين.
طب الهيدروجين كلورايد سوليوشن ان بنزين ده جود كوندكتور ولا باد كوندكتور؟ ده باد كوندكتور. ده ليه هو باد كوندكتور؟ هنقول because it doesn't allow electricity to pass through. عندنا اكزامبلز كمان اللي هو الشوجر سوليوشن. الشوجر سوليوشن ان احنا بنجيب شويه سكر نحطهم في ميه نقلبهم، السكر هيدوب في الميه، ده كده بنسميه شوجر سوليوشن. يبقى الشوجر سوليوشن ده is bad conductor of electricity. يبقى احنا كده قدرنا نعمل comparison between materials according to their electric conduction and we classified the materials into good conductor of electricity and bad conductor of electricity. وعرفنا ان الجود كوندكتور اوف electricity دول اللي هم allow electricity to pass through، وخدنا examples زي الميتالز، كل الميتالز عشان نيجي نقول all metals are good conductor of electricity زي الجولد والكوبر والسيلفر والالومنيوم and so on. وعرفنا في عندنا some acid و some alkalis والسولت solution، نركز salt solution. وعرفنا الباد كوندكتور اوف electricity اللي هم they don't allow electricity to pass through زي الوود والبلاستيك والجلاس and so on. وعرفنا ان في حاجه اسمها هيدروجين كلورايد سوليوشن ان بنزين، عشان ساعات بيجي لنا في give right scientific term ويقول لي it is a substance its solution in benzene is bad conductor of electricity، يبقى ده الهيدروجين كلورايد solution. طيب a substance that's bad conductor a solution that's bad conductor of electricity يبقى sugar solution. يبقى احنا كده اتعرفنا على الجود كوندكتور اوف electricity والباد كوندكتور اوف electricity. نيجي بعد كده على اللايف ابلكيشن، هناخد تطبيقات حياتيه هل ممكن نستفيد من الجود كوندكتور والباد كوندكتور في حياتنا؟ زي اللي احنا شايفين ده الالكتريك سكرو درايفرز. السكرو درايفرز ده اللي هو المفك اللي احنا بنستخدمه في الكهرباء، اللي هم بنقول عليهم الالكتريشنز used screw driver in electricity. الالكتريشنز دول اللي هم الكهربائيه، الناس اللي بيشتغلوا في الكهرباء. ليه السكرو درايفر ده مصنوع من الستيل وفي نفس الوقت الهاند بتاعته مصنوعه من البلاستيك؟ طب هو من الستيل عشان هو good conductor of electricity. طب والهاند from plastic عشان البلاستيك is bad conductor of electricity. يبقى ما نقول electric screwdrivers are made of steel هنقول because steel is good conductor of electricity. طب لو اقول الهاند the hand of screwdriver is made of plastic قالوا because it's bad conductor of electricity. طب احنا شايفين قدامنا دول electric wires اللي هم اسلاك الكهرباء. اسلاك الكهرباء بنلاقيها من بره بلاستيك، ولو شلنا طبقة البلاستيك اللي عليها دي هنلاقي عبارة عن حاجة اسمها كوبر. طبعا الكوبر ده it's from metal ماشي، واحنا عارفين ان all metals are good conductor of electricity. يبقى لما يجي يقول لي electric cables او electric wires are made of copper قالوا because copper is good conductor of electricity. Copper is good conductor of electricity. طب handles of electric screwdriver are made of wood or plastic عشان plastic is bad conductor of electricity. طب ليه electric cables or electric wires are covered with plastic عشان plastic is bad conductor of electricity. ويبقى كده خلصنا الالكتريك كوندكشن. طبعا الالكتريك كوندكشن is very easy، هو بنقسمها الالكتريك conductor او good conductor of electricity and bad conductor of electricity. فهي بسيطة جدا وسهلة جدا. نيجي بعد كده على thermal conduction. فاحنا ممكن نقول thermal conduction وممكن نقول heat conduction، فالاثنين بنفس المعنى. نفس اللي احنا عملناه في الالكتريك كوندكشن هنعمله في الثيرمال كوندكشن. هنقسم المواد برضو into two groups اللي هم good conductor of heat and bad conductor of heat، ونفس الديفينيشن اللي احنا قلناه في الالكتريستي بس هنشيل كلمه الكتريستي وهنا هنحط كلمه heat. فلما نيجي بنتكلم good conductor of heat هنقول they allow heat to pass through them. They are materials which allow heat to pass through. طب الباد conductor of heat اللي هم don't allow heat to pass through. They are materials that don't allow heat to pass through. فالموضوع سهل قوي، نفس الديفينيشن بس هنا بنقول heat وهناك بنقول electricity. نيجي بعد كده على examples، برضو نفس الاكزامبلز. احنا عندنا في الاكزامبلز كل الميتالز are good conductor of heat. good conductor of heat such as زي الكوبر والالومنيوم والايرون. والباد conductor of heat برضو زي الوود والبلاستيك والاير والجلاس، كل ده bad conductor of electricity. فاحنا فبنقول ان الجود conductor of heat دول اللي هم they are materials which allow heat to pass through them، والباد conductor don't allow heat to pass through them. الاكزامبلز اللي هم زي الميتال كوبر الومنيوم جولد سلفر ايرون and so on. والباد conductor زي الوود البلاستيك الجلاس الكول السلفر and so on. نيجي على uses او ممكن نسميهم life application. طبعا احنا عارفين ان الكوكينج بوتس دول مصنوعين اللي هي الحلل بتاع الطبيخ اللي احنا بنستخدمها in our kitchen في المطبخ بتاعنا بنطبخ فيها. طبعا الحلل دي زي ما احنا عارفين من 6 برايمري انها معموله من الالومنيوم او الستيل. طب ليه الكوكينج بوتس are made of
aluminium or steel؟ عشان الالومنيوم ده is good conductor of heat. انما الهاندلز بتاعتهم معموله من البلاستيك or wood. ليه البلاستيك or wood؟ عشان البلاستيك or wood is bad conductor of heat. فيبقى كده احنا قسمنا الماتيريالز. materials are classified into good conductor of heat, bad conductor of heat. الجود اللي هم allow heat to pass through، والباد don't allow heat to pass through. الاكزامبلز على الجود اللي هم الكابل، الالومنيوم، الايرون، والباد زي الوود والبلاستيك والجلاس والكوبر، الكول، السلفر اند سون. ليه الكوكينج بوتس ميد اوف الومنيوم؟ عشان الالومنيوم جود كوندكتور اوف هيت. ليه الهاندلز بتاعتهم معموله من البلاستيك وود؟ عشان البلاستيك وود از باد كوندكتور اوف هيت. ويبقى احنا كده خلصنا كل الفيزيكال بروبرتيز اللي هم 7 فيزيكال بروبرتيز اللي هم التيست، كولر، سميل، وخدنا الدانستي، خدنا الميلتنج بوينت، البويلنج بوينت، الهاردنس. دول اللي احنا خدناهم في بارت 1 وبارت 2 اللي هنلاقي اللينكات بتاعتهم تحت في الديسكربشن مع الشيت اللي انا سيبه لكم. وخدنا النهارده كمان الهيت كوندكشن او الثيرمال كوندكشن مع الالكتريك كوندكشن. دلوقتي هنخش بقى على الكيميكال بروبرتيز. طبعا الكيميكال بروبرتيز قلنا هناخد واحده بس اسمها كيميكال اكتيفيتي. فاحنا هناخد الريليشن between metals and their chemical activities. فهنقسم كل الميتالز according to their chemical activity into 3 groups. هنقسم الميتالز ل 3 جروبس على حسب الكيميكال اكتيفيتي بتاعتهم. هنلاقي عندنا very active metals, less active metals and inactive metals. يبقى هنا تاني هنقول ان الميتالز are classified according to their chemical activities into very active metals, less active metals and inactive metals. تعالوا نتعرف على كل واحدة. هنبدأ بنمبر 1 اللي هم very active metals. زي ما احنا شايفينه قدامنا في الفيديو اللي قدامنا ده اللي احنا شايفينه ده الصوديوم. الصوديوم ده is very active metals. ليه هو very active metals؟ عشان الصوديوم اول ما بسيبه في الاير بيعمل رياكشن مع الاتموسفير، atmospheric oxygen، فبيعمل زي ما احنا شايفين بيعمل ايه؟ بيعمل بوب ساوند وبينفجر وبيولع وبيعمل بلاوي. فده الصوديوم هنا بنقول عليه it's very active metals. طيب يعني ايه very active metals؟ هنقول ان هم they are metals that react with oxygen when they are exposed to air. نقول تاني they are metals that react with oxygen when they are exposed to air. اول ما يتعرض للاير بيعمل رياكشن مع الاكسجين فبيعمل باب ساوند وبيعمل فاير وبيعمل انفجار زي ما احنا شايفينه قدامنا بالشكل ده ال very active metals. تمام، هناخد examples. الاكزامبلز اللي عندنا صوديوم and potassium. فنيجي هنا give reason. هنقول sodium and potassium are very active metals. Why sodium and potassium are very active metals؟ هنقول ال definition because they react with oxygen when they are exposed to air. احنا كده عرفنا ان الصوديوم والبوتاسيوم دول very active metals، ما ينفعش نسيبهم متعرضين للاير. طب how can we protect them in lab؟ ازاي اشيلهم واحميهم واحفظهم في اللاب؟ هل ممكن اسيبهم متعرضين للاير؟ لا طبعا ما ينفعش، لان في الحاله دي هيعملوا رياكشن مع الاتموسفيريك اير وهيعملوا باب ساوند ويعملوا حرائق وبلاوي، فما ينفعش اسيبهم متعرضين. طب ازاي؟ يقول لك صوديوم اند بوتاسيوم ار كيبت، عشان احميهم بسيبهم اندر كيروسين. الكيروسين اللي هو السولار بتاع العربيات اللي احنا بنحطه في عربيات النقل ده اسمه كيروسين. فاحنا بنجيب كيروسين وبنجيب الصوديوم او البوتاسيوم ونحطهم في جار كده. الجار ده فيه كيروسين، فهم طبعا الدنستي بتاعتهم بتاع الصوديوم او البوتاسيوم is more than the density of kerosene، فبينزلوا تحت بيعملوا سينك ان كيروسين. طب احنا لما عملنا كده عملنا ايه؟ ان احنا حفظناهم ومنعناهم ان هم يعملوا رياكشن مع مين؟ مع الاتموسفيريك اير، فكده ما بيعملوش لا فاير ولا باب ساوند. يجي يقول لي ايه الصوديوم اند بوتاسيوم ار كيبد اندر وات؟ بنحفظ الصوديوم والبوتاسيوم فين؟ هقول له under kerosene surface. طب ليه احنا بنحفظهم under kerosene surface؟ هنقول because they are very active metals. Because they are very active metals and prevent them to react with oxygen. يبقى احنا كده خلصنا اول جزء اللي هم ال very active metals. يبقى very active metals دول اللي هم react immediately instantly في الحال، مجرد ان هم بيتعرضوا للاير فبيعملوا reaction. For both they are metals that react with oxygen when they are exposed to air. When they are exposed to air. الexamples was potassium and sodium. الصوديوم and potassium are kept under kerosene surface لان هم active metals that and prevent them to react with oxygen. ده كده ال very active metals بمنتهى البساطة. نيجي على part 2 اللي هم less active
metals. يعني ايه less active metals؟ هي باينه من الديفينيشن، يعني هم مش نشطاء قوي، هم اقل نشاطا، النشاط بتاعهم قليل شويه، فهم عشان يعملوا رياكشن مع الاتموسفيريك oxygen فبياخدوا وقت شويه، بيقعدوا فتره شويه. فعشان كده بنقول ان هم they are metals that react with oxygen if left in air for some days. مجرد ان انا بسيبهم في الاير عدة ايام كده في الحالة دي بيعملوا reaction، ان هم بياخدوا some days to react with atmospheric oxygen، فدول بسميهم less active metals. يبقى less active metals دول هنقول عليهم they are metals that react with oxygen if they left in air for some days. اللي بنسيبهم في الاير for some days كده بيعملوا رياكشن مع الاكسجين. زي مين عندنا؟ طبعا زي ما احنا شايفين الايرن، الالومنيوم اند كوبر. فيجي يقول لي ايرن اند الومنيوم اند كوبر دول لو سيبناهم في الاير زي ما احنا شايفين في السلسله اللي قدامنا، السلسله اللي على اليمين ده اللي هي شايني يعني بتلمع. السلسله دي لما سيبناها في الاير فتره هي ميد اوف ايرن، مصنوعه من الايرن. لما سيبناها فتره عملت الايرن ده عمل رياكشن مع الاكسجين اللي موجود في الاير، فعملت فورمد نيو لاير. اللير الجديده دي اللي هي احنا بنسميها الرست اللي هو الصدى. فهنا ان الايرن عمل رياكشن مع مين؟ مع الاير. فطبعا ده عشان الحديد يصدي فبياخد عدة ايام، ما بيقعدش مش في خلال يوم ولا حاجة، هو بيقعد فترة شوية. ماشي، فده بنقول عليه less active metals. يبقى less active metals عندنا الايرن، الالومنيوم اند كوبر. يبقى لما يجي يقول لي ليه الايرن، الالومنيوم اند كوبر are less active metals، هقول له because they react with oxygen if left in air for some days. تمام. نيجي بعد كده على اللايف ابليكيشن على الحاجات دي. زي ما احنا شايفين الورك مان ده، الراجل ده بيعمل ايه؟ هنلاحظ ان هو بيدهن الكوبري. طبعا ده كوبري مصنوع من الحديد، فهو عمال يدهنه. طبعا زي ما احنا بنلاحظ عندنا في المنطقه او في الحي اللي احنا قاعدين فيه ان كل فتره بنلاقي اللي بيجوا يدهنوا عواميد النور وبيدهنوا الكباري اللي هي مصنوعه من الايرن. ليه هما بيعملوا كده؟ عشان الحديد لو فضل طبعا هيعمل رياكشن مع الاكسجين اللي موجود في الاير فهيعمل راست. فعشان احنا نحمي الحديد من from rusting، نحميه ما يصديش، لازم نعمل له painting. painting means ان احنا بندهنه. فيجي يقول لي painting metallic bridges and the holders of light دول اللي هم عواميد النور اللي موجوده في الشارع from time to time in order. ليه احنا بندهن الكباري وبندهن الحديد وبندهن العواميد النور اللي مش في الشارع؟ طبعا الاجابه بسيطه وعدت علينا قبل كده، to protect them from rust. يبقى to protect them from ايه؟ راست. نيجي بعد كده عندنا كمان حاجه اسمها بنسميها اللي هي spare parts of cars. spare parts of car اللي هي قطع الغيار بتاع العربيات. طبعا قطع الغيار بتاع العربيات دي مصنوعه من الحديد او في منها مصنوعه من الكوبر والالومنيوم. طبعا الحاجات دي احنا عرفنا ان الكوبر والايرون والالومنيوم دول less active metals. فالليس active metals دول لو سيبناهم في الاير for some days هيعملوا رياكشن مع الاكسجين، فكده هيعملوا راستنج. فعشان كده لازم نحميهم من ان هم يعملوا رياكشن، فنمنعهم عن الاكسجين. فعشان كده بنحفظهم فين؟ بنحفظهم في حاجه اسمها جريس. ماشي. فيجي يقول لك give reason ان spare parts of cars are coated ان احنا بنغطيها وبنداريها with a grace. ليه هم احنا بنعمل كده؟ الاجابه بسيطه to protect from rusting. يبقى احنا عندنا كده to give reason اللي هم البينتنج metallic bridges and street light holders. ماشي، اللي هي الكباري وعواميد النور اللي في الشارع لازم بندهنها from time to time. برضه ال spare parts of cars are coated with grease. ليه احنا بنعمل كده؟ عشان to protect from rusting. يبقى نقول to protect from rusting. نيجي زي ما احنا شايفين كده، ده بنشوفها عندنا في البيت في المطبخ، بنلاقي ان امهاتنا بيمسكوا الكوكينج بوتس او الحله للطبيخ اللي هي مصنوعه من الالومنيوم، لازم تتغسل برف سيرفيس اللي هي سلكه اللي هي السلكه الخشنه دي اللي هي مصنوعه من الالومنيوم. ده ليه احنا بنعمل كده؟ طبعا لان احنا عارفين ان الكوكينج بوتس ده ميد اوف الومنيوم، والالومنيوم ده ليس اكتيف ميتالز، وبما ان الحله دي محطوطه في المطبخ فهي متعرضه للاير، فبالتالي هي بتعمل رياكشن مع الاكسجين اللي موجود في الاير، فممكن تعمل راستنج. فعشان كده ان احنا we should wash the cooking pots made of aluminium with using rough surface او using rough materials. ليه؟ هنقول to remove rusting layer. تبقى to remove any layer formed on the boot surface. يبقى احنا كده خدنا الجزء الثاني اللي هو less active metals، وعرفنا ان هم they
they are metals that react with oxygen if they are left in air for some days. وخدنا الاكزامبلز اللي هم الايرون والكوبر والالومنيوم. وعرفنا اللايف ابلكيشن ان هم البريدجز والهولدرز اوف لايت بالبس ان ستريت والسبير بارتس اوف كارز. كل ده لازم نحميهم ليه؟ to protect from rusting. وعرفنا ان الكوكينج بوتس اللي هم موجودين في البيت are washed using a rough surface ليه؟ to remove any layer formed on the boot surface او ممكن to remove the rusting layer. نخش على الجزء الثالث واللي هم بنسميهم not active metals او ممكن نقول عليهم inactive metals. يبقى ممكن نقول not active وممكن نقول inactive. طبعا هم باينين not active يعني ما بيعملوش reaction مع الاكسجين، فبنقول عليهم they are metals that grade difficultly to react with oxygen. دول metals صعب جدا ان هم يعملوا reaction مع مين؟ مع الاكسجين. بنقول they are metals that grade difficultly to react with oxygen. طبعا الاكزامبلز اللي عندنا زي الجولد والسيلفر والبلاتينيوم والنيكل and chrome. كل ده بنقول عليهم inactive metals او not active metals. طب ليه هم inactive؟ بنقول because they are difficulty to react with oxygen. They are difficulty to react with oxygen. هناخد life application. زي ما احنا شايفين الجولد silver are used in making jewelry. ليه هم used in making jewelry او jewelries دول made of gold and silver؟ عشان هم not active metals or inactive metals. في عندنا كمان احنا ممكن نستفيد من النيكل والكروم. النيكل اند كروم ده ممكن نستفيد منهم ان احنا بنعمل منهم painting the iron. ان احنا بناخد النيكل والكروم بندهن بيه الايرن. ليه؟ عشان هم inactive metals وكمان to protect iron from rust. ويبقى احنا كده خدنا الكيميكال اكتيفيتي وقسمنا الميتالز into 3 groups اللي هم very active, less active and inactive. عرفنا ال very active اللي هم react immediately بيتفاعلوا مع الحال مع الاكسجين. ال less active بياخدوا some days. in not active or inactive دول difficulty to react with oxygen صعب جدا يعملوا reaction مع الاكسجين. ويبقى كده خلصنا lesson 1. تعالوا نشوف بروبلم على الدانستي. طبعا هنا في الدانستي هو جايب لي بروبلم، وقف الفيديو وحاول تحلها، وبعد ما تحلها ارجع للفيديو تاني عشان تتاكد من اجابتك انت حالل صح ولا حالل غلط. تمام. هنا في البروبلم بيقول لي on determine the iron density using a piece of iron of mass 87 gram. The piece is immersed in 100 cubic centimeter of water. The water increases up to 110 cubic centimeter. Calculate iron. فهو بيقول لي ان احنا عندنا بيس اوف ايرون. البيس اوف ايرون ده الماس بتاعتها 87 جرام. احنا حطيناها في جرادويتد سلندر. الجرادويتد سلندر ده فيه 100 كيوبيك سنتيمتر، فالميه طلعت لفوق لحد 100 كيوبيك سنتيمتر. فبقول لي كالكوليت ذا دانستي. طبعا عشان نحسب الدانستي احنا محتاجين حاجتين، محتاجين الماس ومحتاجين الفوليوم. فطبعا الماس زي ما احنا شايفين قدامنا اللي هي 87، انما الفوليوم هنا مش مديني الفوليوم، هو مديهولي بطريقه غير مباشره. فانا هنا لازم احسب الفوليوم. هنا مديني الفوليوم اوف ووتر ومديني الفوليوم اوف ووتر اند ا بيس اوف ايرون. ففي البدايه هجيب الفوليوم، فاجيب الفوليوم بقول ان V2 minus V1. V2 اللي هي 110 و V1 اللي هي 100، يبقى 110 minus 100 يبقى equal 10 كيوبيك سنتيمتر. بعد كده هكتب الرول اللي هو density equal mass over volume. بعد كده الماس اللي هي 87 والفوليوم اللي هي هتبقى 10، فهتبقى equal 87 over 10، واستخدم الكالكوليتر هتطلع 8.7 جرام بير كيوبيك سنتيمتر. وبقى انا كده جبت الدنسيتي بتاع البيس اوف ايرون. تمام. نيجي بعد كده على شويه جيف ريزون، نحل مع بعض الجيف ريزون. هنا بيقول لي wood floats on the water surface while piece of lead sinks. ليه الوود بيعمل فلوت والليد بيعمل سينك؟ طبعا الاجابه سهله، هقول له لان الوود is less density than water، انما الليد is higher density than water. يجي يقول لي give reason ice cube changes into liquid water after a period of time. لو انا جبت كيوب اوف ايس سبته في الاير فتره بسيطه جدا، فالايه بيحصل له ميلت، بيعمل ميلت يعني بيسيح وتحول لووتر. ليه؟ طبعا هقول because it has low melting point. طيب number 3 bull screwdriver electricians are made from steel iron. They have wooden handles. ممكن خلي بالنا انها wooden handles او plastic handles. ماشي، يعني الهاند بتاعته ممكن تكون من الوود وممكن تكون من البلاستيك. طبعا هنقول ان الستيل is good conductor of electricity while wood is bad conductor of electricity.
Number 4 بيقول لي cooking pots are made from aluminium. طبعا عشان الالومنيوم is good conductor of electricity. طب good conductor of heat. والhandles بتاعته made from wood or plastic عشان البلاستيك is bad conductor of heat. هنخلي بالنا ان السؤال ده يعتبر سؤالين. بيقول لي gold and silver are used in making jewelries. ليه احنا بنصنع المجوهرات والخواتم والحلقان والحاجات دي from gold and silver. طبعا عشان gold and silver are inactive metals او ممكن نقول عليهم not active metals. Number 6 ال cooking pots are washed using a rough materials. ليه الحلل الطبيخ ده اللي هي مصنوعة من الألمنيوم لازم نغسلهم بسطح خشن طبعا to remove the rusting layer that formed on pots عشان نقدر نشيل أي rusting layer مكونة عليه. يجي يقول sodium and potassium are very active metals. فهنقول الديفينيشن بتاع اللي هم ال very active metals because they react with oxygen when they are exposed to air. Number question 8 gold and silver are inactive metals. ليه هم inactive metals؟ طبعا because they are difficultly to react with atmospheric air لأن هم صعب إن هم يعملوا reaction مع الاتموسفيريك اير. ما بيعملوش رياكشن بمنتهى البساطه مع مين؟ مع الاتموسفيريك اير. ويبقى احنا كده خلصنا بارت 3 وخلصنا ليسن 1. تمام. فاتفرج على بارت 1 وبارت 2 وبارت 3 وما تنساش تعمل داونلود للشيت اللي موجود في الديسكربشن عشان تذاكر منه. ولو في اي سؤال اكتبه لي في الكومنتس ولو ممكن نعمل فيديو تاني ان احنا نشرح يبقى حل اسئله وحل مسائل بس. فلو انت عايز حاجه زي كده سيبها لي في الكومنتات اعملها لكم ان شاء الله. ولو عجبك الفيديو ما تنساش لايك وشير سبسكرايب واشوفكم على خير ان شاء الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.